récupérable. Donc بالنسبة la valeur d'entrée ou la valeur d'origine ou la valeur d'acquisition et donc عندها بزاف ديال التسميات هي la valeur d'acquisition de l'immobilisation hors taxe récupérable. Donc كتكون hors taxe récupérable كنرمزوا لها باش في او. وعندنا لو طو d'amortissement. بالنسبة لو طو d'amortissement اللي هو nombre d'années d'utilisation exprimé en pourcentage. دونك بالنسبه للوطو كناخذوا العدد ديال السنوات اللي غادي يخدم ليا داك ليموبيليزاسيون. بالنسبه للفيسك راه حدد لينا يعني لا دوري دو في ديال دي زيموبيليزاسيون. غادي نحاول نعطيكم شي وحدين. دونك مثلا عندنا باتيمون لي زيموبيليزاسيون دابيتاسيون و ا لوزاج كوميرسيال لا دوري دو في ديالهم 25 عام. يعني الا مشينا نخدموا القاعده اللي عندنا تي كتساوي 100 على لو نومبر داني غادي تعطينا هنايا 100 بار 25 غتعطينا 4%. بالنسبه لي بيان او لي زيموبيليزاسيون ا اوزاج اندستريال اون دور يعني بريك ولا بيير يعني شي حاجه اللي سوليد لا دوري دو في ديالهم هي 20 يعني غتعطينا 5%. لي زيموبيليزاسيون اندستريال دو كونستركسيون ليجي اللي كتكون هشه بحال البنيت الدجاج الى اخره. لي زيموبيليزاسيون انستالاسيون اميناجمون agencement donc هادو la durée de vie ديالهم 10 ans. Le pourcentage غتعطينا 10%. Matériel informatique entre 6 et 7 ans. Le taux ديالهم 15%. Matériel roulant, matériel transport, la durée de vie 4 entre 4 à 5 ans. يعني كاين اللي فيه 4 كاين اللي فيه 5 على حساب الماتيريال. بالنسبه للو تو كيكون 20% ولا 25%. ماتيريال de faible valeur شي حاجه اللي القيمه ديالها ضعيفه دونك لا دوري دو في ديالها كتكون entre 3 et 4 ans. وبالنسبه للو تو ديالها كيكون 30%. من بعد عفوا عندنا لا نويتي d'amortissement غادي نرمزوا لها ا. دونك غادي نرمزوا لها بلا لتر ا. دونك غتعطينا لو مونطون de l'amortissement pratiqué annuellement. Donc, le montant d'amortissement pratiqué annuellement. Donc, داك العدد ديال l'amortissement اللي تفقد من القيمه ديال داك ليموبيليزاسيون في العام. يعني هنايا ردوا البال الله يرضي عليكم في لي زانويتي راه كاينين لي زانويتي اللي كتخدم لينا على 12 شهر وكاينين لي زانويتي اللي غادي نحسبوهم غادي يكونوا قل من 12 شهر. هاد الحاله هادي فاش كيكون قل من 12 شهر هي داك العام فاش شرينا داك ليموبيليزاسيون. الا شريناها وسط العام يعني خصني مثلا انا شريت واحد ليموبيليزاسيون في شهر 4 غادي نحسب الشهور الاخرين اللي مازالين باش يكمل لي العام يلا اللي خدمت عندي في هذاك العام. يعني غادي تكون عندي تقريبا واحد 8 شهور اللي خدمات عندي يعني ما غاديش تكون دوزات عندي داك العام كامل. بالنسبه لهاد لانويتي دامورتيسمون كنحسبها بالطريقه ديال لا فالور دوريجين كنضربها في لو طو كنضربها في لو نومبر ديال لي موا بار 12. الا كانت عندي العام كاملو فكنضربها في واحد او لا بلا ما نخدم داك العدد حيت 12 بار 12 كتعطيني 1 فوا لو نومبر كيعطيني لو نومبر نفسه. من بعد كاين عندنا لامورتيسمون كومولي او لا الكومول دامورتيسمون نرمزوا لها ا سي. دونك كتساوي لا فالور دونطري فوا تي يعني داك لو طو فوا ان بار 12. هنا كندير العدد ديال لي زاني يعني 12 مثلا اللي خدم عندي 3 سنين يعني غادي ندير 12 الاولى و 12 الثانيه و 12 الثالثه غتعطيني 36 على 12 اللي المعدل ديالها كيساوي 3. دونك هذا الكومول دامورتيسمون. ومن بعد كتبقى لنا لا في ان ا دونك اولا لا فالور نيت دامورتيسمون داكشي اللي مازال ما تامورتاش في واحد لي موبيليزاسيون نقدر نرمزوا له في ان ا كيساوي لا فالور دونطري موان le cumul d'amortissement ou l'amortissement cumulé. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. دونك نعتبروا مثلا عندي هاد لي موبيليزاسيون هادي لا دوري دو في ديالها 8 سنين. غادي حنا قسمناها على 8 ديال القطع كل قطعه غادي نسميوها ا ونعتبروها انويتي. دونك بالنسبه للمورسو الاول دونك هذيك انويتي. دونك لانويتي هنايا هي القيمه ديال داك المورسو. ناخذوا لانويتي في العام الاخر
دونك هنايا خدمه شحال من انويتي عندنا دو زانويتي. دونك هاد لي دو زانويتي هما الكومول دامورتيسمون. دونك الكومول دامورتيسمون هي الاولى والثانيه. هادشي اللي استهلكنا في هاد لي موبيليزاسيون هادي. بالنسبه للأ الاخرى عاوتاني العام الاخر الا زدنا واحد الأ وحده اخرى كتسمى هذيك الأ بوحدها انويتي، والمجموع ديال لي زا غادي يكون الكومول دامورتيسمون. واللي مازال ما مكتوبينش هادو كيتعتبروا الفي ان ا. دونك هنايا هاد لي ان الاخرين اللي بالزرق هما دي زانويتي اللي مازال ما وصلناش نستهلكوهم، اذا هما غادي نعتبروهم لا فالور نيت دامورتيسمون. يعني عندي تمايا 6 ديال لي ا، دونك لا في ان ا كتساوي 6 ديال لي ا. هنايا واحد العلاقه رياضيه، الا خدينا لا فالور نيت دامورتيسمون مع الكومول دامورتيسمون غادي يساوي لنا لا فالور داكيزيسيون. يعني الا خدينا 6 ا زدنا ليها 2 ا غادي تعطينا 8 ا، وداك السيركل احنا قسمنا على 8 ديال لي زانويتي في الاخر كتساوي لنا ديك القيمه. نعاودو نشوفو ان اوتر اكزومبل. دونك خدينا واحد الكاميونيت بلا فالور ديال 20000 درهم اور تاكس، وبالنسبه للطو 20%. دونك لا دوغي دو في غادي تكون 5 ans. لانويتي ديال العام مثلا اللي خديناها في هذا العام هذا ديال 2020، دونك لانويتي 2020 غتكون 20000 فوا 20% غادي تعطينا 4000. دونك الا شرينا هاد لي موبيليزاسيون هذا في لو 1 2020 وضرب عندنا العام كاملو، دونك لانويتي اللي غادي تكون تنقصات من هذاك لي موبيليزاسيون اللي هي 4000. دونك ناخذوا لاكس دو طون. دونك بالنسبه لي موبيليزاسيون هنايا ملي كناخذوا واحد لي موبيليزاسيون قبل ما نخدموه فلا فالور دوريجين كتساوي لا فالور نيت دامورتيسمون، يعني مازال ما تخداش منه شي حاجه، مازال القيمه ديالو هي دونك لا فالور نيت دامورتيسمون نتاع هاد لي موبيليزاسيون هذا في الديبي ديال 2020 غادي يكون كيساوي 20000. في الاخر ديال 2020 يعني 31/12/2020 غادي نقصوا من هاد لي موبيليزاسيون ديك 4000 باش غادي تولي 16000. يعني في لو 1 2021 غادي تولي لا في ان ا ديال هاد لي موبيليزاسيون هي 16000. من بعد في لاني 2022 غادي تولي 12000. في لاني 2023 غادي تولي 8000. في لاني 2024 غادي تولي 4000. دونك بالنسبه لهاد لي موبيليزاسيون شحال غادي تكون دوزات دابا عندنا؟ غتكون دوزات عندنا في الاخر ديال 2024 31/12/2024 غتكون دوزات عندنا 5 ans. وبالتالي في هذه الحاله هذه غادي تولي هاد لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي، يعني خصنا نديروا لها لا سورتي ونعاودوا نجيبوا واحد لي موبيليزاسيون وحده اخرى، سينون نعاودوا نغينوفيو داك لي موبيليزاسيون باش الا كانت مثلا نصلحوا منه، الا كان مثلا بحال هاد الكاميونات هذه نعاودوا نديروا لها الموتور مثلا نصايبوا لها البناوات وكذا الى اخره، نعاودوا نغينوفيوها وممكن نعاودوا نزيدوا لها لامورتيسمون بشرط ا كونديسيون دو ان ديك لامورتيسمون غادي نحسبوها الى غينوفينا داك لي موبيليزاسيون تقريبا بلا مواتي. الا كانت مثلا غينوفينا هاد لي موبيليزاسيون هادي ب 10000، يعني هاد الكاميونات غادي نديروا لها اون رينوفاسيون باش بواحد 10000. علاش؟ حيت لا فالور ديالها هي 20000. في هاد لو كا هذا ممكن اننا نديروا لها لامورتيسمون مره وحده اخرى. دونك هنايا قلنا هاد لي موبيليزاسيون في 2024 ولا توتالمون امورتي. دونك لونتربريز تقدر تبيعو الا كان مازال يخدم وتعاود تجيب واحد لي موبيليزاسيون وحده اخرى. بالنسبه لهاد لي زانويتي هادو سو سون دي زافونتاج تعطيهم ليطا لي زونتربريز. علاش؟ نعاودوا نرجعوا لهاد المثال هذا ديال هاد الكاميونيت. دونك الدوله كتعطيك اون شارج انك تكونستاتيها ديال 4000 في هاد لي موبيليزاسيون في لاني 2020 حتى ل 2024. دونك الا جمعنا هادوك لي زانويتي غادي يعطيونا في الاخر 20000. يعني كتقول لك الدوله ها انت كتجمع باش تعاود تشري واحد لي موبيليزاسيون